الدولة اللي غادي نهضروا عليها اليوم عزيزة على بزاف ديال الناس. هذه الدولة كتواجد ما بين جوج ديال القارات، والعملة ديالها هي الليرة، وممكن تمشي ليها بلا فيزا. خلينا نبداو الفيديو. السلام عليكم، معكم صهيب ورجعنا لكم في فيديو جديد، ومرحبا بكم في الحلقه الخامسه من برنامج صفر بلاستيك. بلا ما نطول عليكم، في هذه الحلقه غادي نهضروا على الدوله ديال تركيا. باش نتعرفوا على الدوله مزيان غنبداو بالفقره الاولى ديال البرنامج فين غادي، من بعد اللايك ديالكم بطبيعه الحال. الاسم الرسمي ديالها هو الجمهوريه التركيه. تركيا كتواجد جنوب شرق قاره اوروبا وجنوب غرب قاره اسيا، وتحديدا ما بين بلغاريا وسوريا، وكيحدها من الشمال البحر الاسود، وكيحدها من الجنوب الغربي بحر ايجه، وايضا البحر الابيض المتوسط ما بين سوريا واليونان. تركيا عندها اهميه كبيره بسبب موقعها الاستراتيجي، بحيث عندها الحدود مع 8 ديال الدول، فكتحدها من الشمال الغربي بلغاريا واليونان، وكتحدها من الجنوب الشرقي سوريا والعراق، وكتحدها من الشمال الشرقي جورجيا وارمينيا، بالاضافه للحدود ديالها مع اذربيجان من جهه الشرق، وعندها حدود ايضا مع ايران. اسست الجمهوريه التركيه سنه 1923 على يد مصطفى كمال اتاتورك من بعد سقوط الخلافه العثمانيه سنه 1922، ومصطفى كمال اتاتورك شد الحكم في تركيا من سنه 1924 حتى توفى سنه 1938. النظام التركي هو نظام ديمقراطي برلماني قومي وعلماني. تركيا كتحتل المركز 37 من بين دول العالم من حيث المساحه، بحيث المساحه ديالها كتوصل ل 785347 كيلومتر مربع. تركيا هي دوله جبليه في الغالب، والاراضي المنخفضه اللي كاينه فيها كتقتصر على الاطراف الساحليه، وحوالي الربع ديال سطح الارض اللي كاين في تركيا كيوصل الارتفاع ديالو ل 1200 متر، واعلى قمه كاينه في تركيا واللي هي جبل ارارات كيوصل الارتفاع ديالو ل 5165 متر. بالنسبه للمناخ في تركيا فهو مناخ متنوع وكيختلف على حسب البلاصه اللي غادي تمشي ليها. الرئيس التركي الحالي هو رجب طيب اردوغان. العاصمه التركيه هي انقره. اكبر مدينه وميناء بحري هي اسطنبول، واللي هي المدينه الوحيده في العالم اللي كتمتد ما بين جوج ديال القارات اسيا وأوروبا. اللغة الرسمية هي اللغة التركية. العملة التركية هي الليرة التركية، واللي واحد ليرة كتساوي 3.18 دولار أمريكي، وكتساوي 1.73 درهم مغربي. عدد سكان تركيا كيوصل ل 80 مليون و354 ألف نسمة. الدين ديال أغلبية سكان تركيا هو الإسلام. أهم الصناعات في تركيا هي المنسوجات والمواد الغذائية والمشروبات والكهربائيات والسيارات والجلود، وايضا ما نساوش الكيماويات، بحيث حصلت تركيا على المرتبه الثالثه عالميا في تصدير المنسوجات من بعد المانيا وايطاليا. كتحتل تركيا المرتبه العاشره في العالم كوجهه سياحيه للزوار، وكتشكل السياحه احد اهم اعمده الاقتصاد في تركيا. ندوزو دابا باش نتعرفوا على اهم المعالم اللي كاينه في تركيا من خلال الفقره الثانيه اش فيها. بما ان اغلبيه الناس فاش كيمشيو لتركيا كيمشيو لاسطنبول، داكشي علاش في هذه الحلقه غادي نهضر لكم على اهم المعالم اللي كاينين في هذه المدينه. ندوز تقسيم. تعتبر تقسيم من اهم الاماكن السياحيه زياره وشهره في اسطنبول، ويعتبر شارع الاستقلال اللي كاين في تقسيم من اكثر الشوارع في العالم من حيث عدد المارين، بحيث كيمر في هذا الشارع قرابه المليون شخص في اليوم او اكثر، وكيمتد هذا الشارع حوالي 3 ديال الكيلومترات، وكيحتوي على العديد من المحلات التجاريه والمباني الاثريه والمكتبات والمصارف والسينما والمطاعم المختلفه. الحديقه المائيه اكواريوم. تعتبر اكواريوم اكبر حديقه مائيه في الشرق الاوسط ومن اضخمها في اوروبا، بحيث كتحتل المرتبه متقدمه على مستوى العالم من حيث الحجم والمساحه وعدد الاحياء والمخلوقات اللي كتضمها. كتواجد اكواريوم في الجانب الاوروبي، وتحديدا في منطقه سلوريا بالقرب من شاطئ البحر وقريبا من مطار اتاتورك الدولي. قريه افا. هذه القريه كتبعد على اسطنبول بحوالي 90 كيلومتر، وكتصنف من افضل القرى الريفيه المتواجده في تركيا، بحيث كتميز بالمناظر الخضراء الخلابه والشلالات الجميله والاجواء المعتدله، وكيقصدوها الالاف من السياح شهريا، وكتتيح لهم الفرصه باش يمارسوا العديد من الانشطه
الأنشطة الترفيهية بحال ركوب القوارب الصغيرة والدراجات المائية والعديد من الأشياء الأخرى. منطقة أورتاكوي كتواجد في بشكتاش على الطرف الأوروبي، وكتضم العديد من الفنادق المميزة ديال إسطنبول والقريبة من أشهر المعالم. ومن أهم المعالم اللي فيها قصر تشيرغان ومسجد أورتاكوي التاريخي. تل العرائس تشير إسطنبول بالعديد من التلال المطلة على هذه المدينة، واللي من أشهرها تل العرائس، واللي كيزوروه الآلاف من السياح يوميا، بحيث كيوفر هذا المكان إطلالة واعرة بزاف على مدينة إسطنبول، وخصوصا أثناء الليل، بحيث كتمتزج الألوان ديال المدينة باش كتعطي واحد اللوحة واعرة بزاف. السلطان أحمد كتميز منطقة السلطان أحمد بالعديد من المعالم التاريخية والسياحية من جوامع وكنائس ومتاحف وحدائق ومطاعم، وهذه المنطقة كتمثل الوجه التاريخي ديال مدينة إسطنبول، واللي من أهم المعالم ديالها جامع السلطان أحمد ومتحف آيا صوفيا. صراحة كاينين بزاف ديال المعالم واحد آخرين، ولكن ما يمكنش ندير كلشي في فيديو واحد، ولكن انا ذكرت لكم اهم المعالم. دابا غادي ندوزو للفقره الثالثه. الا بغيت تعرف كيفاش تمشي لتركيا بقى معنا في الفقره الثالثه، بغيت نمشي ليها من مورا هاد السينماتيك. اول حاجه كنبداو بها ديما واللي هي الفيزا. فالا بغيت تمشي لتركيا ما كتحتاجش فيزا، يكفي انك تقطع البي ديال الطياره وتمشي على بركه الله. بالنسبه للثمن ديال الطياره فكيختلف على حسب المواسم، فالا مشيتي مثلا في الربيع كيكون رخيص شويه على الصيف، والثمن غالبا كيتراوح من 3000 درهم وكيوصل في الصيف حتى 5000 درهم الي روتور. بالنسبه للفنادق فاقل حاجه ممكن لك تحجز ب 10 دولار اي 100 درهم، وكيوصل الثمن حتى 1000 درهم 1500 درهم على حسب الموسم. بالنسبه للتنقل في اسطنبول فالوسيله الاكثر استعمالا هي المترو الخاص بمدينه اسطنبول اللي كيسهل عمليه التنقل. وهكذا تكون استوفيتي الشروط باش تمشي لتركيا. وهنا تكون سالت الحلقه ديالنا. الا كنتي اول مره كتفرج فيا ما تنساش دير سبسكرايب وفعل معك زر الجرس باش يوصلك الفيديوهات فيما نلوحهم. الا عجبتك الحلقه ما تنساش دير لايك. غتلقاو لتحت في الديسكريبشن اللين ديال الانستغرام ديالي، دخلوا وتبعوني فيه. خليو لنا كومونتير لتحت ديال الدوله اللي بغيتو تشوفوا في هذا البرنامج. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. كان معكم صهيب، السلام عليكم.